السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني مشاهدي ومشتركي القناة الكرام، اسعد الله اوقاتكم بكل خير. كيا ريو موديل 2014 تعطلت هذه السيارة ولم يشتغل المحرك، ويقول صاحبها انه اكتشف الخلل وقام بتغذية قاعدة الفيوزات الخارجية بالموجب، فاشتغل المحرك وجاء بها الى الورشة بهذا الوضع. نلاحظ انه قام بتوصيل سلك الى هذا الفيوز، ومرر هذا السلك إلى داخل السيارة ليأخذ موجب من قاعدة الفيوزات الداخلية. نجد أنه وصله بفيوز الإيرباغ. طبعا صاحب السيارة استعان بصديق يعمل في تأسيس وصيانة الكهرباء المنزلية، فنفعه التخصص في هذا الإجراء ليصل بالسيارة إلى الورشة. إذا شغلناها على هذا الوضع نجد أنها تشتغل، لكن عداد البنزين والآر بي ام لا يعملان، وبما أنه المحرك يشتغل فلا بد أن يكون الخلل في الأسلاك أو الفيش. إذا قمت برفع فيوز الإيرباغ نلاحظ أن المحرك ينطفئ مباشرة، وتنطفئ أيضا لمبة الأعطال ولمبة الإيموبلايزر، إذ لمبة الأعطال غالبا تشير إلى جاهزية كمبيوتر السيارة إذا ظهرت اللمبة في وضع الاستعداد. أما لمبة الإيموبلايزر فانطفائها يعني عدم جاهزية نظام الحماية، وهو هنا مرتبط بعدم اشتغال لمبة التشيك انجن. الآن دعونا نبحث في أسباب هذا الخلل، ولماذا لا توجد كهرباء في قاعدة الفيوزات الخارجية. طبعا قسم من قاعدة الفيوزات الخارجية أخوان، ليس كل القاعدة. الموجب الثابت موجود، لكن الموجب الذي يأتي إلى بعض الفيوزات عن طريق الإجنيشن أون أو عندما يكون مفتاح السيارة على الوضع الأون فلا يوجد هنالك موجب، وخصوصا الكهرباء المغذية لكمبيوتر السيارة. نفكك قاعدة الفيوزات لنرى هل هناك أي ضرر. أخوان، قاعدة الفيوزات في هذا النوع من السيارات تكون فيها الريليهات مدمجة داخل القاعدة ومثبتة باللحام على البورد. فقد تأتي السيارة ويقول لك أن المنبه لا يعمل، وتقوم أنت بالبحث عن الريلي في قاعدة الفيوزات الخارجية. كما هو المعروف أنه ريلي المنبه يكون في الفيوزات الخارجية في السيارات الكورية، ولا تجد الريلي، فاعلم أن الريليهات كلها مدمجة داخل القاعدة ومثبتة باللحام على البورد، ومضاف لها مقاومات كهربائية ودايودات. وتشخيص خلل المرحلات أو الريليهات يكون أصعب قليلا من مثيلاتها التي تكون فيها الريليهات ظاهرة ويمكن نزعها واستبدالها. شرحت طبعا في فيديوهات سابقة كيفية تفكيك قاعدة فيوزات سيارات أخرى، إذ تتشابه الآلية وتتمثل في نزع الفيوزات ووضعها بالترتيب، أو أخذ صورة لها أو تركيبها حسب أماكنها الموضحة في غطاء الفيوزات. بعد نزع كل الفيوزات نحاول رفع الغطاء السفلي الذي يكون مثبت بالكبس. هنا يخرج البورد كاملا. نلاحظ وجود آثار الرطوبة واضحة عليه، لكن لا توجد آثار للحرق. نقوم بتقوية لحام بعض الأطراف. بعد اللحام وتنظيف البورد والاختصار الوقت ركبت قاعدة الفيوزات، لكن لم يشتغل المحرك ولم تظهر لمبة التشيك انجن في لوحة العدادات، حيث بقي الجزء المهم من قاعدة الفيوزات بدون موجب. طبعا الجزء الذي تأتي له الكهرباء عندما يكون مفتاح السيارة على الوضع اون كما ذكرت لكم.
هنا أخوان يجب أن نتوجه إلى المخطط الكهربائي للسيارة لنبحث في السبب الذي يمنع وصول الكهرباء إلى الفيوزات المقصودة، رغم أن قاعدة الفيوزات سليمة. نتتبع مصدر تجهيزها في المخطط، خصوصا إذا أنت كنت تعمل في ورشة لها سمعتها في إرجاع كل شيء إلى وضعه الطبيعي بدون عمل باي باس أو ما يسمى بالعراقي بالشطل، والأخوة المصريين يسمونه بالكوبري، فالكثير من الناس لا تحب هذا الموضوع. عند الذهاب إلى المخطط في برنامج الGDS نجد أن الإنجن كنترول ريلي أو المرحل الرئيسي الذي يقوم بتغذية الفيوزات اللازمة لبدء التشغيل يجهز بموجب ثابت، أو كما مذكور في المخطط hot at all time، يعني الموجب موجود في كل الأوقات ومحمي بفيوز بقيمة 30 أمبير. وهذا الفيوز يجهز طرف الأمر وطرف الحمل للريلي في آن واحد، أي أن الريلي أخوان مجهز بموجب، وكما تعلمون الفيوز أيضا يكون فيه الموجب ثابت، فيوز كبير أخوان يقوم بالتغذية ب30 أمبير، وقمت بفحصه موجود فيه الموجب. إذن يحتاج إلى أمر سالب لكي تلقط أطراف التوصيل فيه ويقوم بتمرير موجب الحمل إلى الفيوزات، لأن الريلي أخوان يحتاج موجب وسالب. الموجب موجود في الفيوز الثابت، والسالب الآن هنا غير موجود. حتى يقوم الريلي بتجهيز الموجب الذي نتكلم عنه والذي هو مفقود، لابد من تجهيزه بالسالب لكي يعمل. طبعا أخوان في كل السيارات يوجد مرحل رئيسي يعمل على تجهيز الفيوزات بالموجب، وتلك الفيوزات يتوقف عليها عمل محرك السيارة. قد يسأل أحدكم لماذا يستخدم هذا الريلي أصلا؟ الجواب ببساطة هو للسيطرة على محرك السيارة من ناحية التشغيل والإطفاء، وكذلك توزيع الأحمال دون الحاجة للاعتماد على سويتش السيارة مباشرة كما هو الحال في السيارات القديمة. أخوان بالتصاميم القديمة كنا نحتاج إلى أسلاك ذات قطر كبير، أما في التصاميم الحديثة لا نحتاج لنقل أحمال عالية من داخل السيارة إلى المحرك، فقط المطلوب أسلاك أمر ذات قطر صغير. المهم كل شيء هنا متوفر لكي يقوم الريلي بعمله، لكن يوجد شيء واحد مفقود، ألا وهو الأمر السالب لكي يشتغل. طيب من أين يأتي هذا الأمر؟ إذا تابعنا المخطط نجد أن سلك الأمر الذي قطره 0.3 ملم يأتي من كمبيوتر السيارة مباشرة. إذن ما هو السبب؟ هل السلك مقطوع؟ هل الريلي عاطل؟ هل كمبيوتر السيارة لا يصدر الأمر؟ طبعا أخوان نبدأ بالأسهل، نستدل على سلك الأمر ونقوم بتزويده بالسالب. هذه اللمبة مربوطة على التوالي ويمكن تمرير السالب إلى سلك الريلي. هذا السلك طبعا أخوان هو سلك الأمر السالب. نسمع صوت اشتغال الريلي، وعند تشغيل المحرك فإنه يشتغل، لكن إذا قطعنا السالب نجد أن المحرك ينطفئ. شغل كافي، شغل كافي، شغل. هنا نتأكد من سلامة الانجن كنترول ريلي أو الريلي الخاص بالمحرك، طبعا بإضافة السالب أو بتجهيز الريلي بالسالب واشتغل الريلي، تأكدنا خلص انتهى موضوع الريلي، يعني التوصيل مفقود للريلي.
هنا لا توجد أي مشكلة في قاعدة الفيوزات بعد تجهيز الريلي بالسالب، إذا يجب أن نتأكد من سلامة سلك الأمر. الفيش الخاصة بكمبيوتر السيارة غير جيدة. اختصرت وقت الفيديو ووجدت سلك الأمر شبه تالف فقمت بتوصيله. وهنا نلاحظ أن البن أوت الخاص بكمبيوتر السيارة مليئة بالأملاح بسبب الرطوبة، بالتالي سببت عدم التوصيل. لذلك سأقوم بفك غطاء الكمبيوتر لغرض التأكد من عدم دخول أي رطوبة إليه. بعد تفكيك غطاء الكمبيوتر أخوان نلاحظ أن وضعه جيد، لا توجد الكثير من الرطوبة في الداخل. نقوم بتركيب الغطاء بشكل جيد. طبعا سألت صاحب السيارة عن سبب عدم استبدال فيش الكمبيوتر، فقال بعد إصلاحها كان الوضع جيد. والمشكلة الذي لا يعرفه الكثير أن الأسلاك والفيش يتم عزلها جيدا، لأن الرطوبة تؤدي إلى تلفها بمرور الزمن وخصوصا في فصل الشتاء. لذلك تلاحظ الكثير من السيارات تعاني من مشاكل رداءة التوصيل في هذا الفصل، وستبدأ المشاكل بالظهور ما لم يتم عزل كل شيء بشكل جيد. على العموم طلب الزبون إبقاء نفس الفيش بسبب وضعه المادي. هنا قد يسأل أحدكم لماذا لم تقم بتفقد فيش الكمبيوتر قبل هذه الإجراءات؟ الجواب ببساطة وحسب ما مر علي في الورشة. أخوان، تجد هكذا فيش مركبة بشكل قد لا يقبل الفك مرة أخرى، فقد تجد الفني قام بلحام بعض الأطراف مباشرة، فكك البي سي ام أو كمبيوتر السيارة ووصل الأسلاك مباشرة وركب الغطاء الخاص بالكمبيوتر، وأصبحت الفيش غير قابلة للفك. طبعا فقط الفني الذي قام بتركيب الفيش يعرف تاريخ السيارة ويعرف كيف صلحها. أما إذا أتت إلى فني آخر فهو لا يعرف، قد يرى أن هذه فيشة مركبة ويقوم أو يحاول بفكها، بينما هي تكون مثبتة مباشرة داخل البي سي ام، أو أنها تكون صدئة وستخرج مباشرة كل البن أوت عندما تقوم بسحب الفيش إلى الأعلى. طبعا هذا تحذير لكثير من الأخوة الفنيين المبتدئين، عندما تأتيك سيارة وترى وضع الفيش هكذا لا تقوم بسحب الفيش بقوة وتقول خلاص هي فيشة مركبة، فكما قلت لكم قد تأتي معك البن أوت وتخرج بسبب الصدأ أو بسبب التوصيل المباشر عندما كانت السيارة لدى فني آخر. وقد يصعب أو يستحيل تشغيل السيارة إلا بعد استبدال الكمبيوتر. فإذا أتت السيارة لورشتك تعمل، سيقول لك صاحب السيارة جاءت تعمل، أنا أتيت بالسيارة تعمل، وأنت تقول لي إن الكمبيوتر تلف. سيقول لك أنت الآن ملزم بدفع سعر الكمبيوتر، خصوصا طبعا إخوان إذا كان الزبون لا يعرف في الكهرباء أو أي شيء، أو أنه مغرم بالصيد فقط. لذلك حاول أنت كفني أن تفهم صاحب السيارة بكل شيء، حتى لا تدخل في مفاوضات تكون أنت الخاسر فيها إن كان أو صادفت شخص ليس لديه خلفية علمية. أما إذا كان أو صاحب السيارة من الناس الذين يفهمون في مواضيع السيارات فلا مشكلة ولا ضير من البدء في الإصلاح. أما إذا كنت أنت صاحب سيارة، لا نغفل إخوان أصحاب السيارات، سيقول هذا يتكلم فقط أو يقوم بتدريب الفنيين فقط. أما إذا كنت أنت صاحب سيارة ولا تفقه شيء في علوم السيارات فابحث عن فني يخاف الله ولا يخافك. انتهى العمل في الكيا ريو، عاد كل شيء إلى وضعه الطبيعي، وكلفة التصليح فقط $17 ولله الحمد. أرحب بأسئلتكم واستفساراتكم في تعليقات الفيديو، وسأرد عليها إن شاء الله أولا بأول. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل لي ولكم نصيب
ممن يورثون الجنان وممن يبشرون بالروح والريحان. لا تنسوني ووالدي من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.